هذه غير عينه من مشكل العجلة. دوكا هاد الحكاية ما خلاصتش، ما حبتش تخلص خوتي. هذا ولا نشوف ولا يبان لي cauchemar انايا. دوكا كل دقيقة مواطن يشكي، كل دقيقة مواطن جزائري يشكي. بلاد المليون ونص مليون شهيد، بلاد هذه راهي عامرة دم يا خوتي، راهي شبعانه، normalement ما تحتاج. الحمد لله يا ربي، بلادنا خصبة يا خويا. الحاجة اللي نديروها تطلع، غير المشكل تاع العجلات هذا اللي ما قدرنالوش. المواطن راهو ي galérer خويا، راهو يبكي. وين راهم المسؤولين؟ وين راها السلطات المعنية بالامر؟ يا خوتي فهموا، عجلات ايريس راها غير كافيه وما عندهاش la qualité، والعجلات اللي راكم جبتوهم ما يكفيوش. مواطن يحتاج série، ما يحتاج زوج، زوج ما يكفوش يا خوتي. يا الرئيس عبد المجيد تبون، الله يرحم الوالدين، العجلات راهم ما يكفوش، وايريس ما عندهاش القدرة الكافيه باش تغطي ال marché algérien. وزيد en plus الناس ما عندهاش الثقة فيها. العجلات هذه راها ما عندهاش la qualité. الله يرحم الوالدين، احسنوا لنا العون وفهمونا باللي هذا الموضوع راه ما عندوش حل، وراه غير يتفاقم، وراه يدي العديد من الضحايا في الطرقات. الله يرحم الوالدين خاوتي، ال max ال max ال max de partage. الموضوع زاد عن حدو، الموس وصل العظم. لا اله الا الله محمد رسول الله.